واحد يتقدم على الثاني وما حد من عندنا يمد ايده، وما نعرف شنو يخوفنا. بلكت فاعل خير يجرب واحد على الثاني يعرفنا. قالوا متكبر، قلت لهم لا، حباب وخوش انسان، من ما يسلم مو متكبر بس خجلان، ومن يزعلونه يصير احلى، وقمت اتمنى يظل زعلان. وچي بعيونه لو فات يسلم يوميا، قمت انغث من يغطيهن بالنظارات الشمسية. وصحبان انصدموا بافعالي، قايم ما اهتم بالماضي ولا ينزل دمع الاغنية. سألوني شبيك وقلت لهم احلى احساس الما يتوصف، ما اريد اعرف شنو بيه. ما يدرون اشقد محبوب وشفاف وصاحب شخصية، شفته وچن بنص الجنة. وقمت هواي اشياء اتمنى، اتمنى يطخ كتفي بكتفه وتوقع كل اوراقه من ايده واللمهن واتاسف منه، يفوت ويوقع كل شي من ايدي. ما يدري المصدوم بروحه ولا يدري من البيده يطيح، حس بيه وحسيت بقلبه وعدت مرحلة التلميح. نظراته يدزهن لعيوني وعطره يدزه بإيده.